كما يشتاق الإيل إلى جداول المياه، هكذا تشتاق نفسي إليك يا الله. عطشت نفسي إلى الله، إلى الإله الحي. متى أجيء وأتراءى قدام الله؟ صارت لي دموعي خبزا نهارا وليلا، إذ قيل لي كل يوم أين إلهك؟ هذه أذكرها فأسكب نفسي علي، لأني كنت أمر مع الجماع أتدرج معهم إلى بيت الله بصوت ترنم وحمد جمهور معين. لماذا أنت منحنية يا نفسي؟ ولماذا تأنين في؟ ارتجي الله لأني بعد أحمده لأجل خلاص وجهه. يا إلهي، نفسي منحنية في، لذلك أذكرك في أرض الأردن وجبال حرمون من جبل مصر. غمر ينادي غمر عند صوت مزاريبك، كل تياراتك ورججك طمت علي. بالنهار يوصي الرب رحمته، وبالليل تسبيحه عندي صلاة إلهي حياتي. أقول لله صخرتي، لماذا نسيتني؟ لماذا أذهب حزينا من مضايقي العدو؟ بصحك في عظامي عيرني مضايقي بقولهم لي كل يوم أين إلهك؟ لماذا أنحن أنت منحنية يا نفسي؟ ولماذا تأنين في؟ ترجي الله لأني بعد أحمده خلاص وجهي وإلهي.